بعض الأحيان بتحس حالك وحيد بالرغم من إنك محاط بالناس وأصحابك بيحكوا معك ليل نهار. بس بالرغم من هذا كله أنت بتشعر بالوحدة. بهذا الفيديو راح أحكي عن الوحدة والأسباب تخليك تشعر بالوحدة. معاكم خليل يوسف وخلينا نبلش. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you. بالبداية إحنا البشر كائنات كثير اجتماعية، فمن الطبيعي إنه نحس بالوحدة إذا كنا معزولين عن الناس وبعاد عن الناس. وبعض علماء الأعصاب حكوا إنه شعور بالوحدة أثره على الجسم مثل الشعور بالجوع والعطش والألم الجسدي كمان. يعني بما إنه أنت قاعد تشعر بالوحدة فشغلك ما راح يكون مزبوط ولا أي شيء خلال يومك، يعني يومك ما راح يمر بشكل طبيعي، والإنجازات المفروض تسويها خلال يومك ما بتسويها 100%. للأسف بحياتنا الحديثة وبالعصر الحديث زادت نسبة الناس اللي بتشعر بالوحدة، بحيث صار في دراسة بأمريكا بالسبعينات والثمانينات على الناس اللي بتشعر بالوحدة، فالنسبة كانت من 11 ل 20%، بينما سووها كمان مرة بال 2010 ارتفعت النسبة من 40 ل 45% من الناس اللي بتشعر بالوحدة بأمريكا. طبعا الوحدة علامة كثير خطيرة لأنها بتؤدي لليأس والاكتئاب، وبعض الحالات اليأس والاكتئاب بيسوي عندك مرض نفسي أو بيؤدي كمان للانتحار. للأسف إحنا لما نشعر بالوحدة بنفكر إنه الخلل فينا، وبنفكر كمان حالنا مرفوضين بالنسبة للناس، فبصير عداء بيننا وبين حالنا، وبصير في صراع داخلي جواتنا. بعد الصراع الداخلي هذا بنعزل حالنا، وطبعا العزلة هي أرض كثير خصبة للأفكار السلبية. وللأسف العزلة بتشجعنا أكثر إنه نكون وحيدين، مع إنه في أصوات جواتنا بتحكي لنا في إشي غلط. طبعا الشعور بالوحدة مش إنك تكون مثلا بتقضي وقت لحالك أو طالع أنت لحالك، لا بالعكس، ممكن أنت تكون حواليك في كثير ناس وأصحابك حواليك زي ما حكيت أول فيديو، ومكالمات ليل نهار، بس أنت بتشعر بالوحدة. وحاليا راح أشرح الأسباب اللي بتخليك تحس بالوحدة وتوصلك لهاي المرحلة. فخلينا نبلش في السبب الأول. بالنسبة للسبب الأول فحكى العلماء إنه ممكن يكون الموضوع جينات. كيف يعني جينات؟ يعني إذا كان أبوي أو الأهل مثلا بحسوا بالوحدة أنت راح تحس بالوحدة؟ أكيد لا. طب كيف يعني؟ يعني الطريقة اللي بتستخدمها لما تحس حالك وحيد هي بتكون موروثة 50% من الأهل. أما بالنسبة للسبب الثاني فهو بيرجع للبيئة اللي أنت عايش فيها. ممكن تكون البيئة اللي أنت عايش فيها معزولة وبعيدة عن الناس، أو ممكن أنت كمان تعرضت لكثير تنقلات في حياتك، سواء من المدرسة أو من شغل أو من بلد لثاني. فبين كل نقلة ونقلة راح تحس بصعوبة على ما تلاقي الناس اللي أنت راح تتوافق معهم أو تكون صداقات جديدة ومعارف جديدة، عبين ما تاخذ عليهم وتعرف كيف بفكروا، كيف ثقافتهم، خصوصا إذا انتقلت من بلد لثاني راح يكون عندك صعوبة بين الثقافات واللغات، كمان راح تكون لغة جديدة عليك. وممكن كمان أنت إذا تعرضت لتنقلات كثيرة بالمرحلة الطفولة من مدرسة لثانية، واجهت هاي الشغلة إنك شعرت بالوحدة يوم ما انتقلت من مدرسة لمدرسة ثانية، بحيث انه ما كان عندك اصحاب زي المدرسة الاولى، وانت صرت غريب بالمدرسة الجديدة، وصار في عندك صعوبة على ما تعرفت على اصحاب جداد. اما بالنسبة للسبب الثالث هي ظروف حياة مؤلمة. يعني ممكن انت تكون فقدت حدا كثير عزيز عليك او حدا بتحبه، او مريت بظروف صعبة مثل الطلاق، فهاي كلها بتزيد من شعورك في الوحدة، لانه راح تلاقي صعوبة بانه حدا يعوضك الشعور او الحدا اللي انت فقدته. اما بالنسبة للسبب الرابع فهو التاريخ في الاستغلال. الماضي تبعك كان في ناس كثير تستغلك، تستغل طيبتك، تقعد معك فترة طويلة عشان توصل لإشي معين أو تاخذ منك إشي معين، بعدين مثلا تختفي من حياتك. يعني كثير بنسمع قصص مثلا بين أصحاب بكونوا مع بعض فترة طويلة بالسنين، بكونوا قاعدين مع بعض، بس للأسف بكون واحد منهم مش نظيف، بكون بيحكي مع صاحبه بس عشان يوصل لهدف معين، بقعد يحكي معاه سنة وسنتين وثلاث، بالأخير مثلا بنصب عليه بمبلغ كبير وبعدين بيختفي. كثير كمان بنشوف علاقات كثير مسمومة، مثل اثنين بيتعرفوا على بعض، بكون واحد هدفه بس انه ينصب وياخذ اشياء من الشخص الثاني، سواء ياخذ مصاري او هدايا او يستغله عشان يسوي له شغله معين. فهون الشخص المستغل لقدام شوي راح يبطل يثق في الناس، وبحاول كمان ينعزل عنهم ويبعد عنهم. اما بالنسبه للسبب الخامس فهو الاهل عدائيين. ممكن يكون البيئه تبعت البيت كثير عدائيه، بكون تعرض فيها الطفل لتعنيف اسري واهانات وكمان تحكم، فهون راح تطلع شخصيه الطفل كثير ضعيفه وراح يطلع انطوائي ويبعد عن الناس كلها. وزي ما احنا عارفين أهم بيئة لازم يتربى فيها الطفل ويبني شخصيته هي البيئة اللي موجودة في البيت، لأنه ممكن لما يكبر تكون شخصيته ضعيفة، أي حدا يجي يضحك عليه بكلمتين ويستغله، لأنه هو أصلا ما حس بالأمان في البيت وعن طريق أهله، فبيأمن لأي واحد بضحك عليه بكلمتين، وبحسه هو المنقذ والملاك اللي راح يجي ينقذه ويشيله من هذا الوضع. بالعكس بكون هو قاعد بيستغل فيه. أما بالنسبة للسبب السادس فهو التعلق. كيف يعني التعلق؟ إنه أنت تتعلق في حدا وتحبه
وتخليه محور حياتك، وتصير تتعود عليه انه موجود في كل حياتك ويتخذ عنك قراراتك وتفضله كمان عن حالك. تصير تعمل له اشياء انت اصلا ما بتسويها لحالك، يصير يطلب منك والله تسوي لي شغله انا مش قادر اليوم، انت تروح تسوي له اياها. طبعا هذا الشخص يوم ما يختفي من حياتك راح تحس حالك كثير وحيد بالعالم، ما حد راح يفهمك، ما حد راح يحكي معك، لانه انت زي ما حكيت لك خليته هو محور الحياه تبعك. فمن الصعب انه حدا يجي يعوض هذا الشخص اللي كان بحياتك ومملي كل حياتك، وهذا كثير موضوع مهم. اما بالنسبه للسبب السابع، انك انت تكون انطوائي. يعني بالرغم انه يكون في ناس كثير حواليك وبيحاولوا يتقربوا منك ويحكوا معك، انت بتحاول تبعدهم عنك وما تحكي معهم، ما تخليهم يفوتوا حياتك او انت تفوت حياتهم. اما بالنسبه للسبب الثامن، وهي نقطه كثير ضروريه، انه يكون عندك اعداد اصحاب كثير، بس هم مجرد عدد، يعني بيحكوا معك لمصالح معينه. يعني ممكن انت تكون معك سياره، فانا بحكي معك عشان مثلا تصير توصلني وتجيبني، او اذا انت معك فلوس اصير احكي معك عشان مثلا تصرف علي او اتداين منك فلوس. او ممكن هم مش مجرد بس مصالح، عادي اصحابك وطبيعيين وبتطلعوا مع بعض وبتفوتوا مع بعض، بس انت بتضلك معهم تطلع معهم، بس انت بتحس بالوحده. ليش؟ لانه انت بتخاف تكون وحيد، وهم بيكونوا مش نفس التفكير اللي انت بتفكر فيه او نفس الجو اللي بتعيش فيه، بس انت مضطر تضلك معهم عشان ما تحس حالك انك وحيد. وفي مثل بالانجليزي بيحكي لك it's not about quantity it's about quality، يعني الشغله مش بالعدد، الشغله بالكواليتي تبعت الصداقات او اي شيء بشكل عام. اما بالنسبه للسبب الاخير بهذا الفيديو، فهو انه بتقضي كثير من وقتك على مواقع التواصل الاجتماعي، السوشيال ميديا. اول مشكله هون بالموضوع انه انت لما تكون قاعد على السوشيال ميديا بتضيع عليك فرص كثير انك تتعرف على ناس حواليك او تتقرب منهم ويصيروا مثلا هم كثير قراب لك ويساعدوك لقدام بحياتك. والمشكله الثانيه بهذا الموضوع انك قاعد انت بتشوف اشياء مش واقعيه على السوشيال ميديا. يعني بتشوف مثلا على الانستغرام او على الفيسبوك انه الناس طلع قديش مبسوطه وبتنزل صورها وهي مبسوطه، وبتفكر انه حياتها كلها هي هيك، انه مبسوطين وما بمروا مثلا بالاشياء اللي انت بتمر فيها، سواء بالوحده انك تشعر بالوحده، وفي اشياء هم بيعملوها كثير وانت ما بتعمل ولا شيء. وطبعا بشكل عام احنا لما ننزل على الانستغرام او على الفيسبوك بننزل الاشياء الحلوه، يعني مش راح ننزل الاشياء واحنا قاعدين بنعيط او احنا قاعدين مثلا لحالنا. وغير هيك مواقع التواصل الاجتماعي زرعت افكار كثير سيئه بالمجتمع، انك بتحسك انه انت وحيد. يعني مثلا إن اذا انت غير مرتبط فانت شخص وحيد وبائس. هيك بكون حكيت عن تقريبا 9 اسباب تخليك تشعر بالوحده. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الموضوع، واذا عندكم اي استفسار او اي سؤال او اي موضوع انتم حابين احكي عنه فاكتبوا لي اياه تحت بالتعليقات. طب شو الحل يوم ما يجيني هذا الشعور انه انا بحس بالوحده؟ طبعا هذا الموضوع راح احكي فيه بحلقه لحاله، وراح نحكي عن حلول كثيره طبعا. أما إذا كان وضعك حاليا كثير متفاقم وعندك شعور بالوحدة ومش قادر تكمل حياتك، فبرجع بحكي لك روح عند دكتور نفسي واحكي له المشكلة اللي عندك، راح يساعدك كثير. هيك بكون وصلت لنهاية الحلقة. كنت معاكم خليل يوسف، وسلام.